بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، متابعي الكرام، كشف برلماني يمني وقيادي بارز في حزب التجمع اليمني للإصلاح عن السبب الرئيسي الذي مكن قوات صنعاء من السيطرة على مديرية الجوبة قبل أيام. وقال القيادي البارز بحزب الإصلاح محمد الحزمي في تغريدة له على حسابه في موقع التدوين المصغر تويتر أن أبناء مديرية الجوبة التي تعد مسقط رأسه قاتلوا مع الحوثي وأصطفوا إلى جانبه ضد من أسماها الشرعية. وأكد الحزمي اصطفاف مقاتلين من أبناء القبائل في مأرب إلى جانب قوات الحوثيين في المعارك الأخيرة، وذلك ما يضع علامة استفهام عن أسباب ذلك ونتائجه وتأثيراته على سقوط مدينة مأرب. وأضاف: مؤسف أن مديريتي ومسقط رأسي سقط قتلى كثير ووقع أسرى في الجوبة وهم يقاتلون دفاعا عن من أسماها عبوديتهم لسيدهم حسب زعمه. وزعم أن المشايخ الذين يحشدونهم يتحملون المسؤولية أمام الله وهم يعلمون أن من نزل مأرب مع الجيوش عاد بالنعوش، ومن نزل أصلا عاد صورة، ومن نزل سليما عاد مضروعا، والكارثة من ينتظره يوم القيامة. يأتي ذلك بالتزامن مع تفاهمات قبلية جديدة عقدتها قوات صنعاء مع قبائل شمال مديرية الجوبة، أسفرت عن تراجع قوات هذه وخروجهم من قرى القبائل بعد أن تلقت طعنة في الظهر. وكانت مديرية الجوبة وجب المراد من أهم التحصينات الدفاعية لحكومة هذه على منابع النفط والغاز التي تتركز في مديرية مأرب الوادي ومدينة مأرب عاصمة المحافظة. وهذه كانت من أهم وأبرز الأنباء الواردة اليومنا هذا، وفي أمان الله وعطيه ورعايته. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.